متتبعي القناة، السلام الله عليكم أينما كنتم. ترحب بكم جميعا صغيرا وكبيرا، ونتمنى تكونوا على خير وبخير، وباش ما تمنيتوا إن شاء الله تقضوا الأيام ديالكم، ونتمنى نكونوا ضياف خفاف عندكم إن شاء الله. اليوم التقرير كذلك غادي نشوف في نفس النسق دائما في قضية فتح الحدود. كيف شفتوا وكيف سمعتوا، الناس اللي مازال ما سمعوا والو غادي نعطوهم هذا الخبر هذا اللي تنقولوا بأن حسب البارح 29 سبتمبر، يعني مندوبة الحكومة الإسبانية في مليلية السيدة صابرينا موح عبد القادر دارت واحد الكومينيكاسيون مع لابريس، ودارت واحد تقرير يعني قالت فيه باللي أن غادي يتم فتح الحدود على مستوى مليلية سبتة، ما كاينش كلام عليها، على مستوى مليلية ابتداء من يوم الأربعاء 30 سبتمبر غادي يبداو باش يديروا اجلاء ديال العمليات. هذه العمليه هذه اللي غيدخلوا فيها اليوم الاربعاء اجلاء تقريبا 200 شخص. كذلك غادي يكون هناك عمليات اخرى اللي غتعتمد عليها الحكومات المليليه بالتدريج، يعني هناك ايام اخرى، يعني غادي يكون نهار الجمعه 2 اكتوبر، ونهار الحد اللي غادي يكون حتى هو كذلك 4 اكتوبر غادي يكون كذلك العمليه. يعني هاد العمليه هذه ديال اجلاء هاد العالقين غادي يكون عن طريق، يعني ماشي غير اي واحد بغى يمشي خصو يمشي الحدود باش يخرج، لا، هنا غادي يرجعوا للعمليه ديال التسجيل اللي كانوا داروها في المراكز. وهنا باش نرجع نعطي واحد النقطه ونشير لهذه النقطه ديال عمليه التسجيل في المراكز. كاين الاخوان اللي تكلموا وقالوا بانها هي عمليه طرد المهاجرين، بالعكس ماشي عمليه طرد المهاجرين، باش نكونوا واضحين. هذه العمليه هو تسجيل واحد المحضر داخل كما تقول داخل القانون الاسباني. اي واحد تيكون موجود داخل التراب الاسباني ما عندوش الاوراق ديالو ولا ما عندوش شي ورقه كيثبت انه منتمي للتراب الاسباني، كيدار له هذا المحضر هذا المحضر هذا باش نتكلموا عليه شي شويه باش الانسان يفهموا، والاخوان والاخوات يفهموا هذا المحضر اش كيدار، باش رجعنا ناكد بان هذه عمليه فتح هذا المراكز ديال الحج. يعني هذه المراكز اصلا هي موجوده، كانت من قبل، وانا تكلمت في واحد الفيديو اخر تكلمت على هذه المراكز هذو. يعني كاين الاخوان اللي تيقولوا بان عمليات اجلاء او الطرد لمده 24 ساعه ولا 48 ساعه خاص يكون بنادم. هذا المحاضر اللي كدار يعني كان من بدات فوقاش بدات بالضبط في 1990. يعني ما يبداو هاد المراكز كيخدموا وكيعملوا على هاد المحاضر هذه كيتسجلوا فيها الانسان. اي واحد كيشدوه البوليس داخل التراب الاسباني ما عندوش الورق ديال الاقامه كيديروا له هذا المحضر هذا المحضر اما كيعطيوك كيديروا لك المحضر ويقول لك امشي، اما المشكل فين كاين باش نديروا الاخوان يفهموا القضيه. يعني لو وصل لك الدوسيل ديالك للمحكمه، لو وصل الدوسيل ديالك للمحكمه كتعرف بان القضيه فيها انه وجد راسك باللي تما تيكون عمليه الاجلاء. مادام الدوسيل ديالك ما وصلش للمحكمه تيبقى غير عند البوليسيه ناسيونال ولا الوارديه سيفيل اللي داروا هذا المحضر، هما كيعطيو واحد البوند لتحت في هذا المحضر هذا ولا في هذه الوثيقه اللي يمكن لك انك دير الاستئناف ديال هذا عمليات الا بغينا نسموها بين قوسين هذا عمليات الطرد اللي كنديروها. وانا تكلمت يعني هذا تيكون واحد التسجيل بطريقه قانونيه كيعرفوا هذا الشخص هذا اللي كاين داخل اسبانيا بلا ورق ولا شي حاجه، يعرفوه شكون هو فحسب. يعني كيكون واحد النيميرو كما قلت، يكون واحد النيميرو دي سبيدينتي مرفوق بواحد النيميرو ني تيكون مسجل في السيستم، تيبقى في السيستم. يعني في حاله ما مستقبلا درتي الورق ديالك ان شاء الله اخي ولا اختي الكريمه في هذه القضيه هذه، تيكون هذه الارقام هذه اللي مسجله في هذا المحضر هذه هي اللي تتبقى معك في الديني ديالك. يعني في التراخيط هذا الريزيدنسيا ملي كتشدها تيكون هذا سميتو. وهنا غادي نرجعوا باش هذه عمليه التسجيل اللي كانت، يعني هو مثلا كان اتفاق مسبق ما بين الحكومه المغربيه والحكومه ديال مليليه مقصيه حكومه سبته. وغادي نقول لكم في التوخر علاش، لان كاين بحال باش نقولوا هاد السيده صابرينا موح كما كنعرفوها هي منتميه الى حزب الاشتراكي، الحزب ديال بيسوي، الحزب ديال الحكومه الحاليه. هذه الحكومه الحاليه اون جينيرال يعني عندها واحد نقولوا نوع من الليونه مع الحكومه المغربيه. كاين واحد النوع من التفاهم، كاين واحد النوع من التقارب على المستوى
الاقتصادي وعلى المستوى التجاري وعلى المستوى الامني. ملي كنهضروا على المستوى الامني هناك عده اتفاقيات مبرمه ما بين وزاره الداخليه المغربيه ووزاره الداخليه الاسبانيه في هذا النطاق ديال العمليات الامنيه. وراكم كتعرفوا بزاف ديال المخابرات لا المغربيه ولا الاسبانيه شحال من عمليه لا ارهابيه ولا هذا تفكوا عن طريق التعاون ما بين هذه الحكومتين. دابا غنمشيو نتكلموا على هذا الفتح ديال هذا المعابر او معبر ديال سبته ديال عفوا ديال مليليه باش العالقين يمكن لهم يرجعوا. اول دفعه غتخرج اليوم الاربعاء 30 سبتمبر. شكون هما هاد الناس هادو؟ وهنا غادي نرجعوا لهذا التسجيل. في عمليه التسجيل اللي دارت كان هو عمليه تنقيه. اولا الناس اللي غادي يخرجوا الاربعاء 30 سبتمبر هما الناس اللي في حاله مزريه وضعيه مزريه، هذو هما اللي عندهم الاسبقيه. يعني في داك التسجيل اي واحد عطى المعلومات ديالو في هذه المراكز الحجز، عطى التليفون اللي كان عنده، عطى سميتو هذا. يعني هاد الناس اللي غيخرجوا اليوم راهم توصلوا بواحد الرساله ولا بواحد الاس ام اس ولا بواحد اليامضه تعلموهم بان اليوم 40 اليوم 30 في الشهر سبتمبر الاربعاء انهم خصهم يتوجهوا للمنطقه الحدوديه المعلومه اللي غيقولوها لهم باش يخرجوا يمشيو سميتو الناس اللي بغاو يخرجوا. وتكلمات هاد المندوبه قالت انها ما كترغمش هاد العالقين يخرجوا. وركزوا معنا شي شويه، سمعوا، راه ماشي اي واحد، راه الحكومه باش نرفضوا ديك عمليه ديال الاجلاء. المندوبه ساميه قالت بان الا بغى، يعني في التصريح ديال في اللي خرج البارح، يعني قالت الا بغى الناس اللي عندهم الرغبه باش يرجعوا للمغرب يعني هما اللي غادي يخرجوا. هذه نكونوا واضحين فيها، يعني مساله ما فيها لا طرد ولا هذا تفنيد لجميع الاشاعات وجميع الكلام اللي تقال لواه مثلا بان حكومه مليليه وحكومه سبته ولا الحكومه ان جنرال المركزيه في مدريد اللي كيقولوا بانهم باش يطردوا. اللهم بعد الاحزاب اللي هي ممكن قلت انها معاديه معارضه لقانون الهجره هي اللي غادي دير هاد مازال كتخلق هذا البلبله وديال تكلم بصيغه اخرى وبطريقه معاديه لقانون الهجره وخصوصا المغاربه. ومن بعد نتكلموا على بعض الاحزاب اللي مشاو ينتقلوا انهم يحتضنوا حراك ديال الريف. وهذا اللي كنلقاو بعض النقاط وبعض الاخوان كيتعلقوا تيقولوا مثلا بوكس مع بوكس ايش واحد الحزب خضع من قضيه الهجره والمهاجرين باش انه يوصل للحكومه او يوصل في طريقه التعزيز ديالو ويقدر واحد المخططات باش يوصل للحكومه فحسب. النقطه الثانيه مثلا تكرار فتح الحدود. انا قلت هذه العمليه التكرار ديال تكلمت على نقطه تكرار فتح الحدود هي باش قلت ان مثلا غادي يخرجوا نهار اليوم اللي هو الاربعاء 30 سبتمبر، والعمليه الثانيه غادي تكون نهار 2 في الشهر يعني نهار الجمعه، والعمليه الثالثه غادي تكون نهار 4 في الشهر نهار الحد. يعني هاد الناس هادو انا باش قلت يعني مثلا هاد المندوبه ساميه المندوبه ديال الحكومه الاسبانيه في السيده صابرينا موح قالت باللي الناس اللي معنيين بالامر وبغاو يرجعوا البلاد ديالهم يعني بغاو يرجعوا للمغرب يعني خصهم يكونوا على اتصال بهذه المراكز وبالحكومه الذاتيه ديال المليليه باش انهم يمشوا. ماشي اي واحد من هب ودب غادي يمشي، يعني خصو يكون مسجل وطالب انه خصو يفرمي بانه خصو يرجع لبلادو. يعني عمليه ديال الاجلاء ولا شي حاجه راه ما كايناش في هذا القبيل، هذا ما كايناش. يعني الناس كاين الاخوان اللي تكلموا تيقول لك بان هي عمليه اجلاء ولا لا حساب. هناك نقاط كل واحد كيف قرا هذه الانتخابات ولا هذه المفوضيه الاوروبيه القرارات اللي خرجوا منها كل واحد كيف قراها. الهدف ديالنا احنا من هادشي هو باش نقولوا ما نخلعوش الناس. يعني الاخوان حنا نكونوا واضحين فيما كنتي في اي نقطه هنا في اسبانيا الا كنت سواء عندك الورق ولا ما عندكش الورق سواء يعني يكون نظامي ولا غير نظامي كاين واحد القانون اللي هو كاين زاد فعال. كنتي راجل مسؤول خدام على راسك داخل سوق راسك ما يوقع لك والو، سواء كنتي عندك الوراق سواء ما كنتيش بلا اوراق. كنتي واحد مبارزات كتسرق كتكريسي كدير كما تنقولوا خصك تكون على استعداد ان في حاله ما هنا هذه المساله ديال الاجلاء يعني في هذه المسائل في هذه النقاط هذو وكاين لي بريفيل
يعني هما ركزوا على لي بريفيل ديال شكون هما الناس اللي غيتم فيهم الاجلاء. وهذا القانون هذا راه كاين ديما، يعني الا ما احترمتش المصلحه ديال البلاد ديال اسبانيا، الا كنتي كتسرق وكتكريسي وكدير، الا كنتي خدام غير قانوني وما ما عندكش الحق في الخدمه، بزاف ديال النقط. كاين شي 6 ولا 5 ديال لي بريفيل اللي زادوا تفعلوا في هذه الاونه الاخيره. يعني بنادم خصو يدير كويدادو ياستا. ما قلنا التكرار ديال فتح الحدود، يعني كما تكلمنا عليها دابا غادي تجي النقطه هذا الفتح التدريجي. وهذا علاش قلنا مثلا الفتح ديال الحدود فتح تدريجي. علاش تدريجي؟ لان باش ما يكونش داك الازدحام، باش ما يكونش بزاف ديال المشاكل في هذه العمليه اللي كترتب هذه العمليه. لانهم الان ديكلاراو باللي غادي يكون 3 التواريخ كيف قلنا، 30 في الشهر، 2 في شهر 10 و4 في شهر 10. في حاله ما، علاش هما اعتمدوا على التدريج، في حاله ما جاوهم طلبات، يعني ما بغاوش يقولوا مثلا راه مفتوحه دائما، نو هذا الشيء مثلا هذه العمليات هذه العمليه الاستثنائيه غتكون وفق الطلبات ديال المهاجرين ولا العالقين اللي داخل المليليه الا بغاو يخرجوا بحالهم. يعني هما ما كيجريو حتى على شي واحد وما كيجريو حتى على شي واحد. يعني هذه عمليه استثنائيه بوفق توافق ما بين الحكومه المركزيه ديال مدريد والحكومه ديال الرباط، انهم توصلوا بان باش يديروا وفق هذه العمليه. كاين نقطه اخرى اللي خصنا نتكلم عليها، هي الشروط الوقائيه. انه جميع هاد الناس غادي يدوزوا في عمليه كما تيقولوا التحليله ديال بي سي ار، خصهم يكونوا موافقين عليها، انهم غادي يتعرضوا لهاد العمليه ديال البي سي ار وغيديروا التحليله. وفي حاله ما خرجوا واحد الحاله بوزيتيف ولا نيجاتيف يعني بهذا الفيروس هذا، يعني خصو ينضبط بالشروط الوقائيه والاحترازيه سواء داخل اسبانيا سواء داخل المغرب. يعني كل يعني ما يدخل المغرب راه خصو يعرف شنو ما عليه وما عليه. اذا غادي نمشيو حنا، ما غنبقاوش نقولوا كما تنقولوا نتكلموا بلغات اكلوني البراغيث او بلغات كل راس له طناطينه. نو، يعني خصنا نكونوا واضحين في هذه المساله. هذه هي مساله ديال سياده، ومساله ديال كل دوله عندها السياده ديالها. اسبانيا كتشوف المصالح ديالها فين هما، والمغرب كيشوف المصالح فين هما، كل واحد. يعني مساله ديال فتح الحدود كما تقول هي مساله شائكه، هي المساله اللي كتخوض داك الماء، كتعكر داك الماء ما بين الحكومتين الاسبانيه والمغربيه. الملف طويل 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 بزاف، هناك احتكاكات، هناك مثلا ولا لاحظتوا ورجعتوا معايا اخر يعني مي كانوا الدول في الامم المتحده، التصريح اللي دار رئيس الحكومه حول المغرب وحول الصحراء المغربيه هو تصريح ايجابي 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 جدا. يعني حتى المغاربه نفسهم تفاجئوا من التصريح ديال رئيس الحكومه سيد بيدرو سانشيز. هذا اللي كيبين داك النوع العلاقه اللي هي كنقولوا علاقه زوينه وزوينه بزاف ما بين الحكومه الحاليه اللي في مدريد والحكومه المغربيه. نمشيو دابا غادي نتكلموا على نقطه اخرى اللي هي مثلا المساله ديال في هذه القضيه فتح الحدود. العوده كما تنقول الكلمات اللي ركزت عليها هذه الرئيسه او المندوبه، قالت الاولويه للفئات الضعيفه. يعني باش قلت انا الفوج الاول اللي غادي يخرج هو الفوج من الناس اللي في حاله مزريه، يعني الناس اولا عندهم مشاكل عائليه ولا عندهم خصوصا مثلا يعني هذه الاسبقيه لهاد الناس هادو. يعني مثلا بنادم حر في راسو ولا شي حاجه راه غادي يخليوها ولا اخرين. الاسبقيه للناس اللي مراد ولا الناس كبار ولا الناس عندهم عائله ولا عندهم مشاكل غادي يكون فيها. العوده كما تنقولوا العوده متاحه لمن يريد، يعني اللي بغى يرجع. هما ما كيفجروا حتى على واحد، يعني الحكومه ديال المليليه الحكومه الذاتيه ما كيجروا حتى لا شي واحد، اللي بغى يبقى واللي بغى يخرج. يعني العوده لمن يريد، باش نكونوا واضحين في هذه القضيه هذه. راه ما كاينش عمليه اجلاء لا هنا لا في سبته ولا هنا في داخل اسبانيا في التراب الاسباني. عمليه ديال اجلاء المهاجرين راه ما كايناش، لان شنو نعرفوا ونكونوا واضحين ونتكلموا واضح. وانا نتحمل المسؤوليه ديالي في هذا الكلام اللي تنقول. اسبانيا محتاجه للخدام كيف ما كان النوع ديالو، يعني لما جا من المغرب راه غادي يبقى متاخر، نكونوا واضحين. نمشيو دابا غادي نمشيو نتكلموا على النقطه اخرى سبته. السؤال اللي كنطرحوه علاش تم اقصاء سبته من هذه العمليه هذه؟ هنا سؤال يحير. هذا من منظوري الخاص، انا غنجاوب من منظوري الخاص، ما معتمد حتى على شي مقال ولا على شي حاجه. انا تنقول الاعتماد الان كيف كنشوفوا اخر تصريحات ديال الحكومه الذاتيه بان نسبه ديال الوباء والفيروس مرتفعه بزاف في سبته، وانهم لحد الان كاين باريوش وحومات اللي هما دخلوا الكونفينامينتو، يعني سدوا يعني نسبه ديال الارتفاع ديال الفيروس
مرتفعه بزاف، يعني بطريقه اخرى ان المغرب داير احتراز من عوده المهاجرين اللي كاينين تماكن. النقطه اخرى هي كما تنقولوا باغيين يربيو خوان بيباش رئيس الحكم الذاتي في سبته. هذا السيد هذا كما كنعرفوا هو منتمي الى حزب متطرف، حزب يميني معارض للحكومه المغربيه وضد المغرب وضد القضيه المغربيه، ضد القضيه ديال المغرب كيف ما بغات تكون النوع ديالها. دائما هذا الحزب خوان بيباش يعني كنعرفوا انه استفز المغرب في هذه الاسابيع القليله بزاف ديال الحوايج. الاستفزاز الاول هما كتنقولوا يعني استقبال ديال السفير الفرنسي في مدريد، والاستفزاز الثاني هو كتعرفوا ملي جاو تمثال واحد الجنرال اللي في الحروب دار كما تنقولوا دار خبله في المغاربه، يعني قتل بزاف ديال المغاربه وجابوه تماكن. وهذا التمثال ديال هذا الجنرال كان في لاكورونيا وجابوه تماكن بغا ينصبوا في سبته. يعني الان كما تنقولوا هذا التعطل او ننتظروا، نتمنى نكون كاذبه، نتمنى يعني تنقول هذا راي ديالي، ما معتمد على شي حاجه، ما معتمد على شي واحد ولا شي حاجه، هذا التحليل ديالي وبعد النظر ديالي. نتمنى ان شاء الله يكونوا في الايام القليله تخرج انباء جديده ونوصلوها لكم ان شاء الله، اللي تتعلق كذلك بالعالقين ديال سبته ومليليه. غير هو خلاصه اللي بغات نقول بان مثلا كفى من البهتان، هنا تنحمل المسؤوليه الاشخاص اللي لا درايه ولا علاقه بقضيه الهجره والمهاجرين، اللي كيعتمدوا على كوبي كولي، يعني تيشوف موضوع كيمشي يدير حتى هو موضوع، تيقرا مثلا يتفرج في واحد الموضوع ويدير سميتو. يعني اخي اختي الكريمه، يعني الانسان خصو يكون واقعي في سميتو، ما تضحكش على المشتركين ديالك، ما تضحكش على المتتبعين ديال القناه ديالك، يكون واحد الموضوع معتمد على بعد النظر ديالك، يكون واحد المصدر اللي كتكلم عليه يكون مصدر رسمي ولا مصدر اللي عنده نوع من المصداقيه. اما الطريقه ديال كوبي كولي، كاين مجموعه ديال الاشخاص اللي كيديروا هذه الطريقه هذه، الهدف ديالهم الله اعلم شنو الهدف ديالهم، اللي نتمنى نكون ان شاء الله ما نكونش انا منهم. نتمنى ان شاء الله نكون توفقت في التقرير ديال اليوم. اخواني اخواتي الكرام، قبل ما نودع نقول لكم الا كنت اخي اختي الكريمه اول مره كتفضل بالزياره للقناه ديالنا، ما تبخلش علينا بالاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلكم الجديد ديال القناه. الى هنا انتهي من تقرير اليوم، استودعكم في حفظ الله.